ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عارفين ليه اخترت اتكلم النهارده عن العلاقات؟ لان مهما حاولنا نقول اننا اقوياء لوحدنا، الحقيقه اننا كائنات بتتشكل باللي حوالينا. العلاقات مش رفاهيه، العلاقات جزء من رحله التعافي. يمكن تكون الدفعه اللي تخلينا نكمل دي او الحمل اللي يكسرنا في النص. احنا ساعات بنتعامل مع فكره التعافي وكانها حاجه فرديه، انا وقلبي ونفسي وبس. بس الحقيقة إن الناس اللي حوالينا ليهم صوت كبير في الحكاية دي. ممكن كلمة من حد قريب تفتح باب نور، وممكن تصرف صغير يقفل علينا الدنيا كلها. فخليني أسألك سؤال قبل ما نبدأ. لما بتفكر في أقرب علاقة عندك دلوقتي، بتحس إنها بتديك نفس أكتر ولا تسحب منك النفس ده؟ لو لقيت نفسك متردد في الإجابة، يبقى الحلقة دي معمولة عشانك. طيب خلونا نسأل نفسنا، إيه هي العلاقات السامة؟ العلاقات السامة ببساطة هي علاقة وجودها بيستنزف طاقتك أكتر ما بيضيفها. ممكن تكون علاقة حب، صداقة، زمالة في الشغل أو حتى قرابة. مش لازم يكون فيها عنف واضح. ساعات السمية بتكون صامتة، في كلمة بتتكرر، في نظرة، في تصرف صغير يخليك تحس إنك قليل. ومن العلامات دي، أول حاجة النقد المستمر. مش النقد اللي بيبني، لأ، النقد اللي بيهد ثقتك في نفسك. زي لما تعمل حاجة كويسة وبرضه دايما ماشي بس مش كفاية. تاني حاجة السيطرة. شخص دايما عايز يحدد لك مين تكلمه، تلبس ايه، تعمل ايه، وتسمع جملة أنا بقول كده عشان بخاف عليك. الابتزاز العاطفي. كل رفض يوجهك بجملة لو بتحبني كنت عملت كده. الغيرة المرضية وانعدام الثقة. مهما وضحت الشك دايما حاضر. الإحساس بالذنب. تحس طول الوقت إنك السبب في أي مشكلة حتى لو أنت الضحية. فتعالى نعرف عزيزي المستمع التأثير النفسي والجسدي. العلاقات دي بتكون على الهادي، تخليك شاكك في نفسك، في قراراتك، في قيمتك. وبتبان كمان في الجسد، قلق، نوم متقطع، توتر مستمر، معدة ملخبطة كأن جسمك بيصرخ قبل ما قلبك يستوعب. خليني أحكي لكم عن صديقة ليا. كانت صديقة قريبة مني، دخلت علاقة وهي فرحانة بنفسها جدا، بنت مليانة طموح وحياة. بعد شهور بدأت تبعتلي تقولي يمكن أنا فعلا مش بعرف أتكلم كويس، يمكن أنا غبية شوية. كل مرة كانت بتحاول تاخد قرار لنفسها شريكها بيقلل منها. وانتي فاكرة نفسك مين؟ انتي من غيري ولا حاجة. تخيلوا بعد سنتين مريم ما بقاش عندها أي ثقة في نفسها، كانت بقت نسخة بعتة جدا من اللي أنا عرفتها في الأول. دي هي خطورة العلاقات السامة، إنها بتاكل منك حتة حتة لحد ما تنسى انت كنت مين. فبعد ما اتكلمنا عن العلاقات السامة، خلونا نروح للنقطة اللي بتدينا أمان، وهي العلاقات الداعمة. العلاقات الداعمة هي ببساطة العلاقات اللي بتحس معاها إنك حر تكون نفسك، مش محتاج تلبس قناع، مش خايف من حكم أو نقد جارح. وجود الشخص ده بحياتك مش بيستهلك طاقتك، بالعكس بيرجع لك جزء من نفسك. من العلامات الرئيسية
أول حاجة الأمان، تحس إنك مسموع ومفهوم من غير ما تضطر تشرح كتير. تاني حاجة الاحترام، حتى لو اختلفتوا في مساحة يتقبلك زي ما انت. تالت حاجة التشجيع، حد بيصدق فيك حتى وانت مش شايف في نفسك حاجة. رابع حاجة الخفة بعد اللقاء، يمكن دي العلامة الأوضح، تخرج من عنده وتحس قلبك أخف مش أتقل. العلاقات الداعمة بتكون زي التربة الخصبة، تخليك تجرب وتغلط وانت مطمن إن في حد بيشجعك مش حد بيحاسبك. في رحلة التعافي وجود علاقة داعمة بيختصر سنين من الألم، لأن الشخص اللي جنبك بيذكرك دايما إنك مش لوحدك. وأنا أحب أشارككم بتجربتي الشخصية، حتى أنا في لحظات تعبي لقيت حد جميل جنبي، مش عشان يقول حلول سحرية، لكن عشان يفضل يقول أنا مؤمن بيكي. الكلمة دي كانت كفيلة تخليني أقف من تاني. ساعتها فهمت إن الدعم مش دايما في النصايح الكبيرة ولا في الحلول الجاهزة، ساعات بيكون في وجود هادي، في كلمة بسيطة تتكرر لحد ما تلاقي نفسك مصدقة. كنت بحس إني مش مضطرة أشرح كل حاجة، هو كان شايفني من غير ما أتكلم. كل مرة كنت أضعف ألاقي عيونه بتقولي أنا شايفك قوية حتى وانت مش شايفة ده في نفسك. والأجمل من كده إن الدعم ده خلاني أصدق نفسي من جديد، خلاني أشوف في عيونه نسخة أقوى مني أنا نفسي ما كنتش شايفاها. وده بيوضح قد إيه الدعم البسيط بيفرق في رحلة التعافي. ممكن وجود شخص واحد بإيمان حقيقي فيك يكون سبب إنك تقوم من أصعب الحفر اللي وقعت فيها. دلوقتي خلونا نعمل مقارنة واضحة إزاي نميز بين العلاقة السامة والعلاقة الداعمة. جرب تسأل نفسك، بعد ما بشوف الشخص ده بحس بخفة ولا بتقل؟ لما بغلط بيتعامل معايا بإيه؟ حكم ونقد ولا تفهم وتشجيع؟ هل بحس إني على طبيعتي ولا مضطرة ألبس وش مش أنا عشان العلاقة تمشي؟ هل الخوف مسيطر على العلاقة ولا الأمان هو الأساس؟ لو إجاباتك رايحة ناحية الخوف، التقل، فقدان نفسك، غالبا انت في علاقة صامة. ولو لقيت نفسك بتتنفس بحرية، بتتقبل عيوبك وبتاخد طاقة تكمل، دي علاقة داعمة. المشكلة الكبيرة إن أوقات كتير بنتعود على السمية ونعتبرها طبيعية، يعني لو اتربينا في بيئة مليانة نقد وسيطرة هنفتكر إن ده هو الحب، هنصدق إن اللي بيغير عليا لدرجة بتخنقني بيحبني بزيادة، واللي بيخليني ألوم نفسي طول الوقت عايز مصلحتي. ومع الوقت نبدأ نبرر الأذى ونلبسه لبس الاهتمام، وده أخطر شيء، إننا نطبع مع الألم ونفقد القدرة نفرق بين الأذى والدعم. علم النفس بيقول إن اللي بنعيشه في طفولتنا بيأثر على اختياراتنا وإحساسنا الطبيعي بعد كده. لو اتعودنا من واحنا صغيرين على النقد أو الإهمال، ممكن نكبر ونفتكر إن ده طبيعي ونقبل نفس المعاملة في علاقاتنا من غير ما ننتبه إنها مؤذية. علشان كده مهم نسأل نفسنا، هو اللي أنا عايشة دلوقتي حب حقيقي ودعم ولا عادة قديمة اتعودت عليها؟ طيب لو اكتشفنا إنه في حياتنا علاقة سامة نعمل إيه؟ أول حاجة نعترف بالمشكلة. أوقات كتير بنكون عارفين إن العلاقة بتوجعنا بس بنرفض نسميها سامة، بنقول هو طيب بس عصبي شوية، أو هي بتحبني بس غيرتها زيادة.
الحقيقة إن الاعتراف هو البداية. أول ما أقول لنفسي أنا في علاقة بتأذيني، أكون بدأت أول خطوة في التحرر. تاني خطوة وضع الحدود. الحدود دي مش قسوة، بالعكس الحدود هي احترام للنفس. ممكن تكون جملة واضحة: أنا مش هقبل تتكلم معايا بالنبرة دي، أو محتاج مساحتي ومش هرد فورا على كل رسالة. اللي قدامك يا يحترم الحدود يا يسقط القنان. تالت خطوة فكرة البعد التدريجي أو القطعية. مش كل علاقة سامة ينفع مقطعها فجأة، خصوصا لو الشخص قريب جدا أو في شغل أو حتى في العيلة. ساعتها نقدر نبدأ ببعد تدريجي، نقلل التواصل، نوقف المشاركة بالتفاصيل، نقلل الوقت اللي بنقضيه معاه. ولو العلاقة سامة بشكل خطير، هنا القطعية بتكون أمان لروحنا. البعد مش ضعف، البعد إنقاذ. واللي عايزة أأكد عليه إن التعامل مع العلاقة السامة مش معناه إننا نكره الشخص أو نلومه طول الوقت. هو معناه إننا نختار نحب نفسنا كفاية عشان ما نسمحش لحد يكسرنا. زي ما بنحاول نتعامل مع العلاقات السامة، مهم كمان نسأل نفسنا إزاي نحافظ على العلاقات الداعمة. أول حاجة تغذيتها بالأمان والتقدير. العلاقات الداعمة مش بتيجي كتير في حياتنا، ولو لقيناها لازم نحافظ عليها. أوقات كلمة شكرا إنك تحياتي بتفرق أكتر من أي حاجة. الامتنان البسيط بيخلي الشخص اللي قدامك يحس بقيمته ويحب يفضل جنبك. تاني حاجة الاستمرار في الوقت والمشاركة. العلاقة الداعمة زي أي زرعة، لو ما سقيناهاش هتدبل. الوقت اللي بنقضيه مع إن الناس اللي بتدعمنا مش وقت ضايع، ده استثمار. حتى لو مكالمة صغيرة، لقاء قصير، أو مشاركة لحظة نجاح أو تعب، التفاصيل دي هي اللي بتبني الجسور وتخلي العلاقة تعيش. العلاقات الداعمة محتاجة اهتمام زيها زي أي حاجة غالية، ويمكن الجمال فيها إن كل ما ندي ليها كل ما بترجع لنا أضعاف. في آخر حلقتنا عايزة أفكرك بحاجة بسيطة: أنت تستحق علاقات أنضف وأهدى. ناس تديك أمان مش خوف، ناس تديك نفس مش تسحب منك النفس. خد دقيقة بعد الحلقة وراجع دوايرك، مين بيزودك ومين بيستهلكك. ولو لقيت العلاقة مش بتخدمك، صدق إنك تستاهل تبعد. وبالمقابل لو لقيت علاقة بتدعمك، حافظ عليها وكبرها. لأننا مش بنشفى لوحدنا، دايما في ناس حوالينا بتكون سبب في نجاحاتنا. كانت معاكم فاطمة عادل من بودكاست لسه بتنفس.